مرحبا شباب، محمد رحاحلي معكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله موضوعنا عن الخل، فوائد الخل، شو نستفيد من الخل للكلب. رايحين نستفيد، رايحين نحكي نتكلم كيف نتخلص من البراغيث اللي على جسم الكلب، ورايحين نحكي كيف نتخلص من الطفيلات اللي على بيجي على ذنين الكلب واللي على شعر الكلب، ورايحين نعطيكم شو فائدة الخل بجهاز الهضمي عند الكلب. معنا اليوم الكلب داكس ومعنا لوسي. فوائد الخل للكلب: لمعة الشعر، للبكتيريا الضارة. إذا إحنا ما طلعنا في كلب لمناطق نقزدر في الكلب إنه كيف ما يطلعش على الكلب حشرات، وإذا في على كلبك براغيث إنه كيف نتخلص منها. إحنا رايحين نقول لكم كيف رايحين نستخدم الخل تفاح بطريقة الصحيحة، لأنه مفيد جدا لأي حدا عنده بيعاني كلبه من بكتيريا في الإذين، من الذبان. لما الكلب يوقف على ذنيه الذبان بيعمل زي كت شعر، بيعمل زي عازل. احنا رايحين نشرح لكم كيف ان شاء الله نتخلص من الشغلات هاي كاملة، وشوف فائدة خل التفاح لجهاز الهضمي عند الكلب. احنا رايحين نجيب لتر مي. اعطيني لتر مي محمد. معانا بنجيب لتر مي وبنحط عليه كاسة خل كبيرة وبنخضه كلياته، نخلطه 100%. احنا رايحين نحط عليه هسه الخل. هاي كاسة كبار. حط بس. رايحين نخض القنية كويس، القنية كويس. هعطيني البخاخ، بنجيب البخاخ عشان الرش على الكلب، ومع شريطة او اسفنجة او اي اشي. افتحها محمد والله. اهم اشي اذا كان الكلب مجروح لا نحط عليه الخل، لانه الخل بيحرق الجرح تاع الكلب. احنا نكون نحتاط اذا الكلبك مجروح ما بنقرب الخل عليه. جيب الشريطة. هسه احنا العملية هاي راح نعملها، رايحين نتخلص من الحشرات والبكتيريا اللي عندنا الكلب. هيك احنا بنرش على ذنين الكلب عشان نتخلص من البكتيريا اللي على الذنين، من اي حشرة عند الذنين. احنا رايحين نرش على جسم الكلب كامل، لانه بقلل من احتكاك الكلب، يظل يحك، بخلي جلد الكلب بيظل طري، وبنستفيد من شعرة الكلب بصير فيها لمعة قوية جدا. واذا بتطلع بتحب يعني اي حدا بيطلع بكون معه كلب بيطلع يقزدر فيه عشان ما يطلع عليه حشرات، اي حشرات تكون في المكان. هيك احنا نحمي الكلب من الحشرات والبراغيث. انا نزلت لكم الفيديو كيف نتخلص من البراغيث اللي بتكون على الارضيه بين التراب او وين ما كانت، من الشيد اللي هو الجير. كثير سالوني شو الشيد. الشيد هو الجير، يعني في مصر بيحكوا جير، معروف بالعراق كمان جير. طبعا بقلل لما نطلع مع الكلب، بقرر من ريحة العرق اللي بتطلع للكلب. الخل التفاح بيقضي عليها، مش بيقضي عليها، بخففها كثير يعني. بس اذا كان الكلب زي ما حكينا لكم اصدقائي، الكلب مجروح ما بتستعمل الخل لانه بصير يحرقه. احنا بنخفف تركيز الخل للكلب، يكون اخف شوي لانه بضره. هسه رايحين بعد ما نرش الخل بنمسح الكلب
نشوف كيف صار في لمعة، صار في لمعة على اللون الأسود. داكس طبعا كيف هسه الخل نستفيد منه للجهاز الهضمي؟ هسه احنا لازم باسبوع مرتين نحط معلقة خل صغيرة على الطشط تاع الكلب، المي اللي بيشرب منها الكلب، باسبوع مرتين لمدة مثلا تقريبا اسبوعين. احنا الخل بنظف معدة الكلب، الجهاز الهضمي بيعطيه مناعة، اذا كان في دود وفي اي شيء راح يتحسن اكل الكلب، راح يفرق معك اللون الشعر، طول الشعر، تساقط الشعر. خلي التفاح احنا حكينا مناسب للكلب، بس كل اشي بيزيد عن حده بيقلب ضده. هسه خلي التفاح برضه بضر الكلب بشغله وحده، كثره كثر استعماله. احنا قلنا باسبوع مره مثلا بترش الكلب، بدك تطلع برش الكلب. اذا الكلب مجروح خلي التفاح ما بنحطه على الكلب نهائيا، يفضل بنخففه او ما بنحطش على المنطقه اللي فيها جروح، لانه بصير فيه زي اللسعات، انه كيف احنا بنحط مثلا سبيرت على الجروح بصير يشفط، نفس الاشي بكون الخل التفاح مع الكلب. بصير معه اكزولايت، حصوات تطلع على الجلد هيك. هاي اذا شفنا الكلب تحسس من هيك احنا بنوقف خل التفاح، ويفضل ما نكثر عليه، باسبوع مره نعمل لمده زي ما حكينا تنظيف الجهاز الهضمي. هو بسبب من الدود، الدود بسبب كت الشعر، بهاتي بالشعر، بفرق الشعر تاع الكلب. انا قاعد الكلب هذا كان مريض، ورجيتكم صورته قبل فتره واحنا نعالج فيه. الكلب ما شاء الله عليه. داكس اطلع هون، اطلع هون داكس، تعال اطلع هون، اطلع. الكلب ما شاء الله عليه صح صحته رجعت له. احنا اعتنينا في الكلب، الكلب وصل مرحلة الموت، احنا الحمد لله رجعت له صحته. داكس معروف، شايفين كيف فرقت اللمعة لما حطينا له الخل ورشينا عليه، صار شعره يلمع. زي ما حكينا لكم اصدقائي، اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة والشير حتى يصلكم كل شيء جديد راح ننزله. لا تنسوا اللايك، انزل تحت اعمل لنا لايك اذا عجبك الفيديو، وشكرا لكم اصدقائي. La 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 la